حسن خطيب، bonsoir. Bonsoir. في حسن الخطيب بألمانيا. ال account ال BB Channel على انستغرام. رح اقول لك hi BB Channel. عنده ارشيف كل السياسيين وكل الوزراء وكل المدراء، يعني ما بقى حدا بيقدر يهرب من الماضي تبعه بهذا الموضوع. والى الفيديو اللي تركب للوزيره ريا الحسن وانتشر بشكل واسع على مواقع التواصل، بنشوفه سوا. كل حياتي عم بعطي اوامر للاجهزة الامنية انه ما تتعامل باي طريقه عنفيه معكم، وهيدا الشيء انا أرسيته من وقت ما بلشت الثورة. ظهرت بمقابلة مع زميلي نانسي السبع. بهذه المقابلة قلت شغلة، هيدا الشيء أنا رح أقول لك شو قلت، رح نشوفه، خلينا نتذكره. لحظة، كنتوا تبعتوا 2 3 يفوتوا يعملوا شغب، يخافوا العالم ويهربوا. هيك كانت، هلا ما بعرف إذا هودي هيك. بعدها هي زيت، بعدها هي ما تغير شيء. حرق الخيام من قبل القوى الأمنية، هلا صارت واضحة الصورة أكثر، بس كنا عم نجرب نتمركز بمكان آمن. لما بتشتغل مع دكتور شوقي من سفارة لسفارة، كل فارة بتعمل جولة، وكل دولة بتدعم فارة، هيدي زريبة مش دولة. صوته مثل كأنه صوت الضمير. هيدي دولة؟ لا مش دولة، زريبة زعماء هني. ومن بين التعليقات الساخرة انتشر هالفيديو. طحت فيه وواضح تنوجع. أول شيء جريء، ثانيا صريح، ثالثا بتضحك، ورابعا الله يقويك خيي، بس لو بتخفف بس شوي هال voice over. BB Channel جرأة، تصويب، مقاومة إلكترونية بامتياز، الله يحميك. BB Channel بتحسه صالون، مثل صالون سبا للسياسيين عندنا، عرفت كيف؟ بيندفن على أصوات الموسيقى العذبة. أهم شيء ما ننسى أحلى فيديو منزله أنت هو الوقعة. Thank you من كل شخص لبناني. لإلي BB Channel هو الوحش، لأنه يلي بياخذنا 10000 كلمة تنقوله في قوله ب 20 ثانية بفيديو بعقد. نعلن نجاح وصول دولة الإمارات في مدار كوكب الأحمر. BB Channel بينخاف عليه لأنه ال content تبعه خطير من وقت لوقت. وإذا BB Channel وشو يعني؟